ندوزو دابا l'exercice de la radicalité de l'oscillateur harmonique les WOF, le cas quantique. Donc en considérant un solide formé de n ions aux atomes vivant autour de leur position d'équilibre. Yani un solide il fait n atomes ou des atomes qui vivraient bien sûr autour de la position d'équilibre. Donc on suppose que le solide est isolé thermiquement, donc que là-dessus et son énergie E, et E avec une incertitude delta E. On rappelle que l'énergie de vibration d'un oscillateur harmonique de fréquence nue a une dimension, yani suivant un axe, et il y a أول حاجة قال لي écrire l'expression de l'énergie interne E, donc يعني نحسب l'énergie E ديال السوليد يعني ديال les oscillateurs harmoniques كاملين ماشي غير ديال واحد en fonction des degrés d'excitation des oscillations. Donc هادشي ديجا كتعرفو في la mécanique quantique. Donc كنعرف بأن un atome il est équivalent لواحد l'oscillateur harmonique اللي هو à 3 dimensions. وكنعرف بأن un oscillateur harmonique à 3 dimensions هو équivalent ل 3 oscillateurs harmoniques à 1 dimension. مثلا هاي باش نزيد نبين لكم هذه. دونك ان اتوم دونك اتوم راها ايكيفالون ان اوسيلاتور هارمونيك ا 3 ديمونسيون. اوسيلاتور هارمونيك ا 3 ديمونسيون راه ايكيفالون ل 3 اوسيلاتور هارمونيك ا 1 ديمونسيون. اوكي مثلا فاش كيكون عندك مثلا عندك في ليسباس عندك مثلا شي اوسيلاتور هارمونيك شي حاجه كتوسيلي شي ماس مثلا كتوسيلي هاد لوسيلاسيون ديال هاد لا ماس يمكن لي نعتبرها يمكن لي نسيبوزيها كتساوي 3 ديال لوسيلاسيون ايكيفالونت وحده سيفون مثلا اكس وحده سيفون ايكغيك. دونك هذا الاسقاط ديال هنايا وحده سيفون زد. دونك فاش كيتحرك هذا بحال اللي كيتحركوا 3 اوسيلاتور هارمونيك اللي هما لينيير سيفون اكس و ايكغيك و زد. اوكي دونك كتعرفوا ديجا لينيرجي ديال لوسيلاتور هارمونيك هي اش بار اوميغا ان بلس ان دومي. دونك في هذه الحاله دونك السوليد دونك الا كان عندي ان اتوم في واحد السوليد الا بغيت نكتبها اون فونكسيون ديال لي اوسيلاتور هارمونيك اللي هما لينيير شحال يكون عندي اوسيلاتور هارمونيك لينيير غادي تكون عندي 3 اوسيلاتور هارمونيك لينيير حيت انا كنعرف لينيرجي ديال اوسيلاتور هارمونيك لينيير او ان اي هي اش بار اوميغا ان اي بلس ان دومي. هذه اللي عطاني باش نخدم. دونك كنخدم بلي اوسيلاتور هارمونيك اللي هما لينيير. ولا بغيت لينيرجي توتال ديال هاد لي اوسيلاتور شنو غادي ندير هي لينيرجي ديال تو لي اوسيلاتور هارمونيك لينيير من واحد حتى لياش حتى ل 3 اوكي ماشي حتى لان حيت ان هو النومبر دوسيلاتور هارمونيك ا 3 ديمونسيون. الا بغيت نخدم حيت هاد او اي راه هي لينيرجي ديال اوسيلاتور هارمونيك ماشي ا 3 ديمونسيون مي ا 1 ديمونسيون. اوكي دونك خصني ندير لا سوم من اي ايكال 1 حتى ل 3. دونك يمكن لكم ديروها هي اش نو لا سوم ديال ان بلس ان دومي من اي تيغال 1 حتى ل 3 اللي هي اش نو هنا واحد الان دومي. دونك كتخرج واحد الان دومي غتبقى لي لا سوم ديال 1 من اي تيغال 1 حتى ل 3 بلس لا سوم ديال ان اي من اي تيغال 1 حتى ل 3. دونك هاد لا سوم من اي تيغال 1 ديال 1 هي 3. دونك كتجيني 3 اش نو سير 2 وهذا غادي نسميه نو نسميه بي. دونك نسميه هذا عدد حيت هذا راه عدد لا سوم ديال ان اي راه بي. دونك نسميه بي اللي هو لو نومبر ديكسيتاسيون. اوكي دونك هذه هي لينيرجي توتال ديال ان اتوم اولا ديال 3 اوسيلاتور هارمونيك. يا اما نقول ان اتوم اولا ان اوسيلاتور 3 ديمونسيون اولا نقول 3 اوسيلاتور هارمونيك لينيير. دونك هي هذه هادشي اللي لقينا هنايا. دونك ان اي هو لو دوغري ديكسيتاسيون كيتسمى. دونك هذه العلاقه. دونك دابا غادي ندوز للسؤال الثاني. on représente le solide isolé عطاني l'ensemble microcanonique. calculer le nombre d'états ayant une énergie E. donc فاش بغينا نحسب لو نومبر d'états دونك كنعرفوا لو نومبر d'états في لو كا كوانتيك. دونك في لو كا كلاسيك ماشي بحال لو كا كوانتيك. لو كا كلاسيك كنا كنخدموا ليسباس دو فاز كندير ديك كنحسب اوميغا او كنحسب لانتيغرال الفوليوم ديال ليسباس دو فاز. دونك هنايا شنو خصني ندير خصني نعرف شحال عندي من ايطا اللي كتفيكسي لي لينيرجي حيت خدام بلونسوم ميكروكانونيك يعني او اي فيكس. دونك الا كانت او فيكس يعني او توتال فيكس يعني دونك نرجع لهنا الا كانت او توتال هذه فيكس يعني كتساوي كونستانت يعني هذا خلاص كونستانت. دونك شنو خص اللي يكون فيكس يكون هذا بي هذا فيكس. اوكي وباش يكون بي فيكس دونك خص تكون لا سوم دونك خص تكون لا سوم ديال ان ان حتى هي تكون فيكس.
دونك غادي نفهمو دابا شنو هي معنى لا سوم ديال ان اي ايت ايكال 1 من واحد حتى التروازيام ايت ايكال لواحد فيكس، واحد لينيرجي فيكس. دونك اوميغا او كما قلت هو لو نومبر دو ميكرو ايتا ايون انرجي او. في الكا كلاسيك كنا كنخدمو بغاما، دونك هنا نسميها اوميغا ولا دبليو او. وكما قلنا في الكا كوانتيك ما كنحتاجش لي سباس دو فاس، دونك باش تعقلوا على هادشي نزيدو. دونك دابا الا بغيت نعرف لو نومبر كي دو ليكسبرسيون دو او، يعني باش تكون او فيكسي يعني قلنا خص بي تكون فيكسي، وباش تكون بي فيكسي يعني خص تكون لا سوم ديال ان اي، لا سوم ماشي ان اي، لا سوم ديال ان اي خصها تكون فيكس. دونك خصني نعرف دابا شنو معنى هاد دبليو او. نورمالمون دبليو او في الاخر في البروبابيليتي او في التيوري ديال الكومبيناتوار، جو بونس الكالكول كومبيناتوار كتعني به هي لو نومبر دو تيراج ديال بي اوسيلاسيون parmi ديال تروازين اوسيلاسيون افيك روميز. اوكي دونك افيك روميز هي بالاحلال اللي كنا كنقراو. دونك انا غادي نحطو ليكسبرسيون ديال لو نومبر دو تيراج دو بي اوسيلاسيون parmi تروازين. دونك كتعرفوا ليكسبرسيون ديال البروبابيليتي. دونك الا كانت عندك سون روميز كدير غير سي بي تروازين، مي الا كانت عندك افيك روميز كدير سي بي تروازين زائد بي ناقص واحد. دونك ما تنساوش، دونك حنا نخدمو بالثاني افيك روميز. وعلاش ما يمكنليش نخدم بيان سور سون روميز؟ علاش تقدر تقول لي علاش ما درتيش سون روميز؟ حيت الا خديت سون روميز بي شنو هي بي؟ هي لا سوم على ان اي. دونك تخيل دير لا سوم على لي ان اي، يعني واش بي كبر من تروازين ولا صغر من تروازين. دونك بي عقل شوف بي هي لا سوم ديال من اي واحد حتى ان ديال تروازين. اوكي دونك غادي تكون بيان سور كبر من تروازين. دونك الا كانت بي كبر من تروازين ما يمكنلكش تحسب سي تروازين بي. دونك هذا ايرور، حيت كنعرفوا بان سي خص ديما تكون تحتانيه، خصها تكون صغر من الفوقانيه. اوكي بويسك هذه قلنا ما يمكنش، دونك الا خدمت بالسون روميز ما يمكنش، دونك غنخدم افيك روميز. دونك هذه ليكسبرسيون ديال سي ان كا هي ان فاكتوريال على كا فاكتوريال ان ناقص. دونك كتعوضوا كل حاجه بقيمتها، غادي تطيحوا في دبليو او اللي هي لو نومبر ديتا دينيرجي او. مثلا عندها واحد لينيرجي او. دونك الا بغيتو لونتروبي، دونك السؤال اللي مور هذا غادي يكون هو لونتروبي بيان سور، حيت حسبتي لو نومبر دو ميكرو ايتا. دونك غادي تجيك يقول لك حسب لي لونتروبي اون فونكسيون دو او. دونك لونتروبي هي اس، كتبقى نفس ليكسبرسيون كا بي لوغ دو اوميغا ولا لوغ دبليو. غتعوضوا دبليو او بقيمتها. دونك باش تعوض دبليو او يمكن لكم تخدموا لا ريلاسيون ستيرلين باش كتحيدوا هاد لي فاكتوريال اللي عندكم هنايا. فاش كتلقاو هاد الشيء دونك كنعرفوا بان او، دونك ما تنساوش بان حسبنا او توتال هي هادي عندها علاقه ببي. دونك الا بغيت نخرج من هنا بي، دونك هنا الا بغيت نكتب بي اون فونكسيون دو او غتجيني او على اش نو ناقص تروازين سور دو. ونسمي ايبسيلون، ايبسيلون صغيره هي او على اش نو. دونك هاد او على اش نو نسميها ايبسيلون. دونك غتجيني بي هي ايبسيلون ناقص تروازين سور دو. دونك نرجع نعوضها في ليكسبرسيون ديال الاخر ديال لونتروبي. دونك باش نعوضها في ليكسبرسيون ديال لونتروبي هذه باش تفيريفيو العلاقه ديالكم، سينو غادي تلقى نعطيكم الكوريجي. دونك هذه هي العلاقه، غطيحوا في شي حاجه بحال هكا، شي حاجه كبيره. وباش نلقى لا تمبيراتور ديجا نفس الحاله ديال الكلاسيك. دونك لا تمبيراتور كنعرفوا بان 1 سور تي هي لا ديريفي دو اس بارابور او. ما عرفتش الموميلات مشات تنسات لكم، كتخدموا بيان سور بروميير برانسيپ. دونك كتعرف بان دي دو هي اوميغا بلس تي دي اس. دونك الا بغيتي تي شنو هي تي من هنا تي او دونك هي لا ديريفي دو او بارابور ا اس. مي بويسك انا ديما كتكون عندي اس اون فونكسيون او، شنو كندير 1 سور تي هي لا ديريفي دو اس بارابور ا. اوكي دونك من هنا عندك اس اون فونكسيون دو او. دونك يمكن لك تخدم، و بويسك انا خدمت بهذيك ايبسيلون، دونك يمكن لي ندير لا ديريفي دو اس بارابور ا ايبسيلون فوا لا ديريفي دو ايبسيلون بارابور ا او. غير حيت انا ديفينيت هذيك ايبسيلون هو او على اش نو. دونك ديت ايبسيلون بارابور ا او هي 1 سور اش نو. اوكي دونك كترجعوا لهنا. دونك هادشي اللي دارو تا هما هنايا او ان بيان سور في كيكونوا كونستون. دونك هذه هي 1 سور اش نو، ديت ايبسيلون على ديت او هي 1 على اش نو. وغادي تعوضوا في ليكسبرسيون غادي تلقاو 1 سور تي هي هذه. يمكن لكم كتعرفوا احتاجوا الديريفي. دونك كتعرفوا بان الديريفي ديال لوغ ديال شي فونكسيون هي 1 سور اف اف بريم. دونك هادشي فيه شويه الحسابات، فيه شويه الحسابات طوال صراحه. دونك غتلقاو 1 سور تي هي هاد ليكسبرسيون هادي.
هي h k sur h nul logarithme ديال e plus هذيك على e ناقص هذيك. اوكي دونك شنو يديروا هنايا الا بغيتي او دونك الا بغيتي تخرج من هنا او حيت جو بونس لوبجيكتيف هو او ماشي نلقى تي. دونك الا بغيت او غادي تردوا هادشي اللي طلعوا ليكسبونونسيال تجيك او هي هادي. دونك تجيك او اون فان دو كونت هي هاد العلاقه التاليه هادي. دونك هادي لا كيسيون 3 calculer l'entropie كتبناها déterminer la température T قلنا كي كنديرو حسبه puis exprimer son énergie en fonction de la température. دونك هادشي اللي درنا هنايا اون فان كونت لقيت او اون فونكسيون دو تي هي شنو على كي بي تي. اوكي دونك هادشي اللي كاين في لوسيلاتور هارمونيك كوانتيك. تلقاو يديكم شي في هاد الحسابات هادو ديال لوسيلاتور هارمونيك كوانتيك او ما بقاش يجيكم جو بونس ما بقاش يجيكم صعيب. و اون فوا غادي ندخلوا لا فونكسيون دو بارتيسيون ما بقاش نديرو بحال هاد الحساب بقاو نيشان نبقى نحطوا ليكسبرسيون ديال او حيت لا فونكسيون دو بارتيسيون هي اللي كتسهل عليا تقريبا الترموديناميك فيزيك ستاتستيك كامله حتى الترموديناميك كتسهل عليا. دونك من بعد فاش نديفينيوها غادي نبقى نخدموا بلا فونكسيون دو بارتيسيون. دونك نتلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو.